معناها سي حمدي المدب والفلوس اللي عنده ربي يزيده هو والترجي ومداخيله. l'Étoile elle a besoin باش تاخذ معناها واحد باش تعطيها penalty. l'Espérance elle a besoin باش انت تتربحها. عندهم فلوس ومن تخلي معناها تطاوين ما عندهاش حق تتعادل، ما عندهاش حق تربح. ها معناها مانيش لا نعمل في سياسة، الحاجة فيها حقيقه. فما مسؤولين في جمعيات يلزمهم يحسموا على رواحهم. عندكم الفلوس، عندكم الواحد واش تحبوا، وين تحبوا تاكلوا، ومن بعد تستغربوا تاكلوا خمسة وستة وثمانيه. سمينا قول سمينا رياض بنوش. خاطر سي العجيمي تاع سوسه، سي ناصر نجيح نتاع صفاقس، توا في ال club صفاقس بدات تتشكى من التحكيم. فما سي يوسف العلمي نسميهم لك الكل. صفاقس بدات تتشكى من التحكيم تو. هذيك فما ما كل واحد يحب يسرق بالواحد، واحد يحب يبكي بالبكاء يجيب، كل واحد فاش قاعد يعمل. انت كي تجي capitaine d'équipe نتاعك يقول يا اخي احنا ما عندناش حق ناخذ بينالتي، معناها شنو؟ انا ندخل جواراتي اقسم بالله نقول لهم بينالتي نحيهم من ال football. احسب في ال football ما فماش بينالتي. الوحيد اللي جاب بينالتي واللي البينالتي تقتل بالضبط، معناها تجي واحد arbitre في الوطنية يقول على بينالتي نتاع فادي بن شوق ماهيش بينالتي، لازم يمشي يعدي على روحه.